السلام عليكم، مرحبا بكم معايا dans cette nouvelle vidéo. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وليداتكم على خير. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نهضر لكم على البيبي كوك او البيبي فود ميكر على حساب التسميات ديالو، بغض النظر على الماركه. يعني كاين بزاف د الماركات اللي كيديروا هاد الروبو ديال تحضير الماكله ديال الدراري الصغار ديال لي بيبي. انا عندي هذا، دونك غادي نوريكم هاد ليكزامبل، ولكن راه المثال كيطبق على جميع الماركات. كاين بزاف، كاين ديال تشيكو، كاين ديال بيابا، كاين ديال بيبي موف، جو بونس. مهم كاينين بزاف ديال الماركات اللي كيقترحوا هاد لي بيبي كوك ولا هاد لي زاباري ولا هاد لي روبو. مهم كيف ما قلت لكم انا عندي هذا ديال فيليبس ديال افنت. صراحه عجبني بزاف، براتيك، كيسهل بزاف ديال الحوايج بالنسبه لا ماما، خصوصا اللي كتكون خدامه، وحتى بالنسبه لي بابا. اصلا واحده من التسميات ديالو هو ايزي بابا، يعني كيستعملوه بزاف رجال. في الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم مناش كيتكون وكيفاش كيتستعمل. ودايوغ غادي تقدروا تلقاو دي غوسيت اللي ديجا صاوبتهم به في لا بلاي ليست بيبي فود عندي في القناه ديالي. الا مشيتوا لا بلاي ليست بيبي فود غادي تلقاو شي فيديوهات اللي كنت ديجا وجدت به الماكله. بايش زوين هاد الروبو، وهو كيطيب، يعني كيبخر. الوغ ديجا الماكله الخضره كطيب مزيان، يعني كطيب وكتبقى كونسيرفي لداخل، وكيطحن او ميم طون. خلاص هاد لا فيرسون اللي عندي انا فيها حتى كيفاش يديكونجلا، زعما لوبسيون ديال الا بغيتو ديكونجليو، ولكن انا صراحه عمرني ما استعملتها. ديجا انا خديته باش نطيب فيه الماكله ديالي قريب، يعني ما نحتاجش نوجد داكشي بزاف ونخبيه ونديكونجليه باغ لا سويت. دونك اللي عندها الغرض غير بحالي بحال هكا، يعني توجد الماكله تكون طريه دغيا بلا ما تحرق. دونك هو فيه كيضبط القياس الماء، كيضبط القياس الوقت. قبل ما ناخذو كنت الصراحه ديما كنسى كاسرونه كنحرق الماكله. دونك فوالا، هادو هما علاش انا كيعجبني. و سي رابيد، يعني بالنسبه للامهات اللي كيخدموا يقدروا في الصباح فاش يفيقوا يديروا 15 مينوت الخضيره فيه، اولا لي كومبوت. دونك لي كومبوت دو فروي كيتوجدوا فيه، و باغ لا سويت كيتطحنوا، يعني كيتقلب، كيتغونفيرسا هذا بحال هكا، كيتبخر من بعد كيتقلب وكيطحن. سينو كتقدروا غير تبخروا فيه وكتخليو الخضره هكاك دي مورسو. دونك دابا غادي نوريكم هاد الكرتونه شنو فيها. اولا عندكم هنايا في الكرتونه قبل ما كتحلوا كتلقاو الطريقه ديال الاستعمال وطريقه باش كتخدم. يعني هذه سي لا بارتي ديال الطياب، وهذه ديال الميكساج ميكسور، مهم زعما باش كطحنوا. وهنا كيفاش كتغسل، يعني كيفاش كيتحل لي زيتاب، كيفاش كيتحل باش يتغسل. وهنا سي لي زيتاب ديال لا ديكونجيلاسيون. دونك فيه واحد العلبه بحال هكا، واحد لو بيتي برا اللي كيعاون باش يديكونجلا، باش ديكونجلا الماكله. الوغ هذا هو لو روبو داير بحال هكا. دونك كيف ما قلت لكم على التسميه ديالو، ها هو كيسميوه ايزي بابا بما ان الرجال كيستعملوه بزاف، اولا بيبي فود ميكر، و هيلتي حيت راه الماكله كتبقى طريه كيف ما قلت لكم. دونك اول حاجه تيكون فيه واحد الكتيب، واحد لو ليفر هكا ديال لي غوسيت. مهم نوريه لكم من بعد. كيكون فيه الكتاب ديالو، يعني المانيوال ديالو باش كيفاش تستعمل هذاك الشيء اللي فيه، لي كومبوزونط اللي فيه. سينو بارابور الروبو كيكون بحال هكا. دونك هذه هي لا بارتي هنايا هكذا باش كيتبخر، والى قلبناه باش كيتطحن. ها هو راه كيبان لكم. الوغ انا نختار نحيدها به. فوالا، هذه حتى هي راه كتحل باش كيتغسل مزيان.
دونك فوالا الغطا تيكون هكذا راه تيتحل باش كتغسلوه من هنا. باش كتغسل هنايا نورمالمون الا درتو فيه الا بخرتو فيه الباربه اولا غير خيزو الصراحه كيردو ليموني من الداخل. دونك هنا ضروري خصو يتغسل. انا راه ما عرفتش واش كيبان لكم باقي عندي هنا شويه ديال الصفوريه مي بون شحال هادي انا ما استعملتو. دونك هادي كتسد بحال هكا، خاصها تسد مزيان وكدير ليها هاد الجلده ديالها. عاد تستعملوها، يعني الا ما درتوش الجلده راه كيبقى كيخرج البخار من الجنب وما ما غاديش يتسد مزيان، ما غاديش يطيب مزيان. الوغ كاين هذا باش كيطحن باش كيميكسي، وهذا هو فين كديروا الخضره اولا فين كديروا لي فروي. فيه هنايا واحد العلامه ديال ماكسيموم، يعني ما خاصش تزيدوا على هكذا، ما تزيدش على سميتو على هذا القياس. كيتركب هذا هو الاول ومن بعد كتغطيوه. دونك بالنسبه للغطاء راه حتى هو عنده واحد لو سيستيم دو سيكوريتي. ها هو غادي يبان لكم هنا كيمشي هكذا وكيدخل هنا. وبالنسبه لليد حتى هي عندها واحد السيستيم دو سيكوريتي، الا ما تسداتش مزيان ما غاديش يخدم. دونك ضروري خصو يتسد مزيان. الوغ هنايا بالنسبه لهذيك الطويصه اللي قلت لكم ديال لا ديكونجيلاسيون، الا كنتو دايره شي حاجه في الكونجيلاتور انا عمرني ما استعملتها، فوالا باقا بالميك ديالها. فريمون ما كانش الغرض ديالي باش شريتو باش ندير الماكله بزايد ونديكونجليها، وصراحه كان نافعني بزاف. كنت كنديه معايا حتى الا سافرت اصلا ما تقيلش بزاف وسي براتيك، يعني كتهزيه معاك ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. دابا غادي نجبدو الموطور ديالو. الوغ فوالا هو هذا الموطور ديالو. هنايا عندكم فين كديروا الماء كيتحل من هنا. هنايا كيتحل بحال هكذا، وهنا كنديروا الماء باش زوينه هاد لا فيرسيون هادي اولا هاد لا سيري، حيت هذه هي الاخرى اللي كانت خرجات. سي كو هاد الترموسطا ديالها ديال لينوكس من الداخل، دونك ما كتشدش الكالكير بزاف. باغ كونطخ لا فيرسيون اللي قبل منه اللي ما كانش فيها التسخان، انا غندير لكم لا فوتو ديالها باش تعرفوا كيف داير. حتى هي زوينه وحتى هي بصراحه قادر غرض. هذا كما قلت لكم زايد عليه غير الديكونجلاسيون وزايد عليه حتى الوقت. هذا كيقدر يمشي حتى ل 25، الاخر فيه جو بونس غير 20. المهم انا غادي ندير لكم لا فوتو ديالو باش تعرفوه كيفاش داير. سينون كيف ما قلت لكم هذا الترموسطا ديالو اينوكس ما كتجمعش الكالكير بزاف. سا نونبيش كو حتى هو خاصو يتغسل ضروري بالخل الابيض اولا جافيل. مي بون بالنسبه للماكله جو بريفير الخل الابيض. كيخدم هكاك غير بالماء تخدموه، سورتو بعد المره الاولى ضروري تخدموه واحد يطيب واحد الدوره خاوي بلا خضره بلا والو، و باغ لا سويت كتبقاو كل مره كتغسلوه. دونك كيف ما قلت لكم هنا كنديروا الماء وهنا عندكم الدوزاج. الوغ فريمون ما عندكمش فين تلفوا. الا كنتو غادي ديروا 15 دقيقه ما بين 10 و 5 دقائق كديروا هاد القياس ديال الماء 160 مليلتر. سينون الا كنتو غطيبوا في 20 دقيقه كديروا 200 مليلتر. سينون الا كنتو غطيبوا ما بين 25 و 30 دقيقه يعني الماكسيموم راكم كديروا الماكس ديال الماء. يعني الماء فاش كتخويوه هنايا راه كيبان لكم هنا. انا نعطيكم التجربه دابا. فوالا هنا غادي ندير الماء وغادي يبان لكم. شفتوا الماء فين طالع؟ شفتوا الماء كيبان هنا، كيبان دابا راني درتو في الماكسيموم. صافي باغ لا سويت فاش كنديروا الماء كنسدو. الا ما سديتوش هذه مزيان، الا ما درتوش هذا راه ما غاديش يخدم لكم. فوالا هذه خاصها تكون ديما عريانه عندكم باش تحل لكم هنا فيها شي حاجه. سينو راه منها منين كيطلع لا فابور، يعني داك الماء اللي كيغلى هنايا كيطلع لا فابور من هنا باش كيدوز لهذا.
باش كيدوز لهنا. وعندكم بيان سور هادي اللي كديروا القياس د الوقت، واش 10 دقائق واش 15 دقيقه واش 20 و30 كدار تقريبا غير باش ديكونجليو صافي. وفاش كتقلبوا هادي كتدفع كوم سا اون بريس باش كطحن. وما ننساش نوريكم هاد لا سباتول هادي حتى هي كتنفع بزاف، سواء كتنفع باش كتهبطوا الماكله، يعني من مور ما كطحنوا داك لو ريست الماكله اللي كيكون هنا كتهبطوها بهادي. من الاحسن تستعملوها باش ما تجرحوش الروبو ديالكم بشي معلقه ولا شي حاجه اخرى. وكتستعمل هادي باش كتهزو هاد لا بيشيت بواط هادي حيتاش هادي دابا كتحطوها هنايا. بون انا نوريكم مثلا درتو باش يديكونجلا. هادي كتحط هنا، كنديرو هادي هنايا باش كنتساعدو بها وكنحطوها بحال هكا. دونك هي كتكون سخونه كنتساعدو بهادي باش كنهزوها صافي. هادشي علاش كتصلح. بالنسبه لابارتي ديال الطياب كتحط هكذا لهاد الجهه فين كاين هاد الشبيكات، وكتجي هادي على هاد البلاصه اللي قلت لكم في الاول بان ما خاصهاش تكون واحده فيها شي حاجه. دونك بالنسبه للطياب غير كيتحط وفاش كطيب وكنسالي كنقلبوه. دونك اوتوماتيكمون الماء ديال التبخار كيكون هنايا، فاش كنقلبوه كيطيح بيان سور كينزل مع الخضره. وباش نميكسيو ضروري خاصو يتسد فوالا بحال هكا. دونك في الاول غير كنحطوه، مي بوغ ميكسي ضروري خاص الفران هنا. هنا كيوريكم لي زوبسيون اللي فيه. دونك هذه الطياب، هذا ميكسور، هذه ديكونجيلاسيون، هذا غير شوفاج الا بغيتو غير تسخنوا الماكله حتى هي فيه. وهنا يعني راه كيوجد حتى ل4 ديال لي بورسيون، حتى ل4 ديال الحصص دقه وحده. سينو راه كتكون فيه واحد لافيش وحده اخرى، واحد لافيش فيها تقريبا بحال هاد المعلومات، حتى هي فيها كيفاش يتغسل وكيفاش يتركب وكيفاش طيب فيه. ما عرفتش، ما عقلتش انا ديالي فين درتها، كايناش هنايا. دونك هذه كتقدروا تحطوها مثلا عندكم في الثلاجه قدامكم باش تعرفوا دوك المعلومات كيبقاو قرابين ليكم. سينو شنو نقدر نقول لكم عاود عليه؟ غادي تلقاو حتى كل نوع ديال الخضره شحال كيحتاج ديال الطياب، يعني باش تعرفوا في هاد الجهه شحال ديروا هنايا. فوالا كتلقاو مثلا بطاطا ولا المهم تنقول نيمبورط كو، باش تعرفوا اين نيفو غادي ديروا. راه كتلقاو واحد لافيش فيها هاد المعلومات، الا لقيتها غادي نصورها لكم، سينو غادي نجبد لكم شي تصويره ديالها ونديرها لكم حتى هي. كيكون فيه هاد المانويل ديالو كاي اباري خديتو، كاي روبو كيكون فيه الكوداج ديالو كيفاش كيخدم و كيف ما شرحت لكم. يعني داكشي ساهل، يعني ماشي ما كيطلبش شي حاجه كثيره. وكيكون فيه هاد الكتاب، هاد الكتيب اللي تيكونوا فيه لي روسيت، راهم كيكتبوا لكم. انا عندي هذا بالانجلي، ولكن على حسب نتوما منين تاخذوه، كاين اللي بالفرنسي كاين اللي بالاسبانيونيه، كاين المهم على حسب البلاد منين تاخذوه. فيه بعض النصائح وخصوصا فيه دي روسيت، مثلا هذه ديال البطاطا حلوه والبروكولي. فيه حتى التوقيت. فوالا درت لكم هكا باش تشوفوا. فيه التوقيت، واش كيبان لكم؟ بون التوقيت اللي تستعملوا شحال، واش تقدروا تخليوه في الكونجيلاتور، وحتى شحال من بورسون غادي يعطيكم. وهنايا كتكون الطريقه فوالا بحال هكا. فيه افكار وحده اخرين حتى هما دي روسيت. كاين بانان و افوكا، هذه الكومبوت ديال التفاح، هذه ديال القرعه حمراء. مهم زوين. وتا كيعطيوك حتى دي زيدي على حساب لاج، يعني على حساب وقتاش غادي تبداي لا ديفيرسيفيكاسيون اليمونتير.
يعني وقتاش غتبداي التنوع الغذائي للبيبي ديالك. كيف ما كتعرفوا بالنسبه للبيبي اللي كيرضعوا غير الحليب الصناعي كنبداو ليهم التنوع الغذائي ابتداء من 4 شهور. اما بالنسبه للوليدات اللي كيرضعوا طبيعي كنقدروا نصبروا حتى ل 6 شهور عاد نبداو ندخلوا ليهم الماكله. المهم تقريبا يعني كنقدروا نبداو ليهم بالماء الخضراء في 5 شهور انسي دو سويت. المهم هما كيكونوا كيرضعوا حليبه مع ماماهم، داكشي اللي كتاكل ماماهم راه كياكلوه حتى هما. المهم اللي بغيت نقول لكم هو في هاد لو ليفر راه كاين داكشي لاج بحال دابا هنايا from 1 year، هنا فاش كيدير عام غادي يعطيوكم دي غوسيت اللي تقدروا ديروا ديال عام، شنو تقدروا تدخلوا في الماكله ديال البيبي ديالكم. وفيه بزاف ديال المعلومات واحده اخرى. نقدر ندير لكم اون فيديو ولا دي فيديو من هاد لي غوسيت اللي كاينين في هاد الكتاب ان شاء الله. سينو هذا هو بغيت نهضر لكم عليه اليوم. كيف ما قلت لكم في الاول، بغض النظر على لا مارك، يعني راه لي مارك كاينين كتار، تقدروا تختاروا اللي تناسبكم، لا على حسب الثمن ولا على حسب البلاصه فين نتوما. مهم هو ماشي من الضروريات، يعني ماشي الا ما كانش راه البيبي ديالكم ما غياكلش مزيان، لا ماشي هكاك، غير هو عنده بزاف ديال لي زافونتاج، منهم كتربحي الوقت، كتربحي الوقت بواحد الطريقه زوينه وعجيبه. وكيف ما قلت لكم تيكونوا فيه مقادير مضبوطه، يعني ما كتخافيش تحرق لك الماكله اولا واش تبقاي تقلبي واش طابت واش ما طابتش، يعني صافي كتبروغراميه وفاش كيطفى كيتشعل البوطونه ديالو صافي سي بون كتكون الماكله وجدات. الوغ كيف ما قلت لكم بالنسبه للامهات اللي باغينو فريمون باش يطيبوا داكشي نيشان وياكلوا يوكلوا وليداتهم اولا ياكلوا حتى هما، خصكم تعرفوا بان هادو راه كيدير فيهم لي سوب، يعني ماشي غير بالنسبه للدراري الصغار، من بعد راه يقدر يولي تولي اباغي العائله كامله، ماشي ضروري غير لي بيبي. كنت كنقول لكم زعما على حسب الضبط ديال الوقت وحتى المنفعه ديال الماكله، يعني الماكله فاش كطيب مبخره احسن من كطيب مسلوقه، وهذاك الماء ديالها كتقدروا تحتفظوا به. يعني الا كنتو بغيتو ديروا شي الماكله تكون عقده شويه كتنقصوا من داك الماء اللي تبخر فيه. سينو الا كنتو بغيتو ديروا لا سوب مثلا بالنسبه للامهات اللي كيعطيو لي بيبغون لوليداتهم، اللي كيعطيو لي سوب في لي بيبغون، يعني كتخصكم لا سوب تكون جاريه ماشي ثقيله، تقدروا تزيدوا الماء باغ لا سويت من مور ما كيطيب. الوغ هادو هما نصائح اللي نقدر نعطيكم على البيبي كوك. وهذا هو البيبي كوك، يعني الافنت فيليبس لو ديرني 4 جينيراسيون وقيلا ولا 5. كيف ما قلت لكم في الاول زايد عليه غير هذا ديال ديكونجلاسيون وهاد المده ديال 25 دقيقه في الطياب. اما سينا يعني تقدروا تاخذوا اللي قبل منه حتى هو راه قاضي الغرض، زعما ماشي ضروري هاد الاخراني وصافي. وانا نخليكم على خير حتى لا فيديو جايه ان شاء الله مع فكره جديده وموضوع جديد. السلام عليكم.